25 ورقة. شو بدنا لك نمس؟ هلا 25 ورقة ما بتعجبك؟ لا سيدي ما بتعجبني، ولا 15. شو نسيت اني انا اللي امنت لك شغل عند مأمون بيه؟ يعني فضلي عليك وعلى هالرقبة طول ما لك على وش هالدنيا وفيك نفس عم ينفخ. لك فضلك على مين ولك واطي؟ فضلك على مين؟ ليك وصلت معي لراس مناخيري ها؟ واللي زرع على الشوارب بوشي بدفنك هون برضك. شو بالأبساطور عم نمزح، شو بدها؟ نص ال 1500، نص ال 1500 ابو ساطور.